السلام. تفضل لاله. سلام، كي داير راسي الفقيه؟ الحمد لله. مسحي الكاميرا ديالك. بلاتي. لا، ديري زيف، ديري زيف، ديري زيف، حي سمعك. مولاي ما en sak man kan torka kameran med. حيد اختي داكشي من الكاميرا، حيد داكشي المصيبة اللي دايرة. بلاتي، واش بغيت واش نلبس سريكو؟ لبسي تريكو. مولا hämta en tröja, jag ber dig. Ja, ge mig den. Jag ska lägga den här. دابا مزيان؟ هاتا كي داير، لاباس؟ الموسيقى، الله يرحم الوالدين، الموسيقى. والله موسيقى البارحة غنحيدها. كي داير، لاباس؟ بالله، شكون داك السيد حدا؟ لا، هذا مجوج مع اختي تويميه. منين هذا؟ من السويد. انت فين كاينه؟ في السويد. باغا تزوجي؟ اه. اسميتك؟ سميتي ساره. ساره، شحال في عمرك؟ عندي 31. كحزي من ورا ديك البوله، راه ما كنشوف مدركاك. كحزي ديك البوله اللي في الجنب، راه هي، حيدي من حداها. هادي بحال هكا. اجي تعالي، قربي عندي هنا، تعالي هنا. هادي. ساره، شحال في عمرك؟ عندي 31. ساره، 31 عام، فين ساكنة؟ في السويد. في السويد، فين في السويد؟ في غوتنبورغ. منيتي في المغرب؟ في زعما دوكاليه. اي دوكاليه، كما قريتها، بارك الله، اها. علاش؟ تبارك الله. شكرا. ما بغيتش نقول لك المدينة حيت كاينين الناس كي زعما كيشوفوا هنا. وين المدينة؟ ايوا تحية الناس ديال دكالة، الله يعمر لهم الدار، الكرم والجود، ولكن انت تبارك الله. الله يحفظك. دكاليه. راه حنا في البرنامج واسي محمد، راه حنا في البرنامج، شنو واش ما كتشوفش ناس طالعين؟ حنا في البرنامج. قبيلة طلعتي وما طلعتش، دابا حنا في البرنامج. ساره، 31 عام، في السويد، اش كديري في الحياة؟ كنخدم في فولفو. فين؟ فولفو، شركة ديال الطوموبيلات ديال السويد. فولفو. اه. اش كديري، اش كتخدمي، اش كديري تما؟ كنركب ال airbags و câblage وداك الشيء. انت اللي كتركبيه؟ اه، في واحد اصلا في واحد كيفاش كيقول، بحال واحد السينتا كتمشي والطوموبيلات كيدوزو من حداك وكتركب هذاك الشيء، fabrication ديال الطوموبيلات. ميكانيكا. تقريبا. ميكانيكا، كتصايب الطوموبيلات. ماشي كنصايب، كنركب كيفاش كيقولوا، hur säger man ديالها، كنركب هذوك oh my God، câblage، هذوك الكابليات وال airbags و عرفت عرفت، واخا. وفايت فيك تزوجتي؟ لا، ما عمري ما تزوجت. انت عزبه؟ شنو هي عزبه؟ باقا بنت؟ اه، ما بغينا. كيفاش اه؟ اه، باقا بنت. كاينه عمله؟ نعم يا سي الفقيه. واخا، وقولي لي هاد السيد اللي باغا تزوجي به، قبل ما ندوزو ليه، ياك ما مبليه كتكمي ولا كتشربي ولا؟ ويلي لا. كيفاش لا؟ ما مبلياش. اييه. والله. ما تكمي، ما تشربي، ما تشيشي، ما تكمي الكارو؟ ما عنديش مع الشيشة، لا، حتى شي حاجة. الكارو؟ لا. شريبه؟ لا، حيت كيبان لك زعما style ولا شنو، هذا غير style ماشي زعما. ايوا، وانت الشراب راه تا هو style. لا لا، ما عنديش مع داك style. واخا، مزيان، يعني zéro بليه. zéro بليه. مزيان. والصلاة، كتصلي ولا ما كتصليش؟ كنعرفش نصلي، لا. ها؟ صليت قرآن ولكن ما كنعرفش نصلي، ولكن ان شاء الله. ما كتعرفيش تصلي؟ لا. Jo, du brukar. بانها والانسان شحال هادي. كيفاش؟ كنت كنصلي بالي كنت صغيرة، ولكن دابا ما بقيتش. نسيتي؟ ماشي نسيت، ولكن لا. تيقول لها تسكت حجه العافيه، يقول لها تسكت، راه كنت ما كنسمعهاش. اشنو قلت؟ تقول هضري معايا انت، ما تهضرش معايا هي. اسمح لي. اشنو قلتي؟ كان ما نسيت على الصلاة شويه، so ماشي بزاف. ملي كنتي صغيرة كنتي تصلي؟ اه، حيت تعلمنا في الجامع اللي كنا كنمشيو ليه في الصيف. وملي كبرتي نسيتي؟ حيت ما بقيتش كنمشي للجامع بزاف. هاكا. علاش؟ يا ربي تسمح ليا. امين، هذه احسن حاجة قلتي، يا ربي تسمح ليا وتسمح لينا. يا ربي تسمح ليا. هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين. واخا، هاد السيدي باغا تزوجي بيه، شحال خصو يكون في عمره ما بين وبين؟ من 30 8 كيف 3 8، كيفاش كيقولوها؟ 3 8، من 3 0 3 8. 38، 38. من 3 0 3 8، يعني 30 38. آه. والمواصفات، كيفاش بغيتي هذا الراجل؟ كيفاش بغيتيه؟ يكون باش ظريف. دابا انت ملي كتكوني جالسة اساره مع راسك في الفولفو، كتلصقي les airbags ات، كتفكري في ذاك الراجل اللي غتزوجي به، اكيد كتفكري فيه. كيفاش كتفكري فيه؟ كيفاش بغيتيه يكون؟ كنفكر فيه يكون طويل. يكون يكون طويل. زوين، يكون ظريف، يكون كيحترم بزاف المرأة. ما عرفت، بحال هكا صافي. واخا، وبغيتي مغربي ولا ما عندكش مشكل؟ لا، مغربي مغربي. مغربي. بلاتي بلاتي، مغربي يكون في اوروبا باش بلا ما صايب لي الوراق وهداك الشيء. مطيوره انت، مطيوره. العربية عندها مدقدقه، ولكن توصل لها حتى الواقع وتلقاها مقرصه، العفيريته مقرصه مزيان، مقرصه يعني مفاكسينيا مزيان. اصلا نسيتي عليها والوراق رادها لهم بالبال. غنتعلم ان شاء الله. واخا، غتعلمي ان شاء الله ضروري. ساره، 31 عام، ساكنة في السويد، خدامه، الله يسهل عليها. عندك وراقيك ياك؟ اه، عندي، زايدة في السويد. يعني عندك جنسية السويد؟ اه. ال passeport كي داير اللون ديالو؟ حمر. حمار، مزيان. وعزبه ياك؟ عزبه؟ اه. عزبه، ما عمرها ما تزوجت، باغا شي راجل مغربي ولكن يكون في اوروبا، العمر ديالو ما بين 30 عام و 38 عام، ويكون طويل وزوين وسمين، ياك؟ شنو هي زعما سمين؟ غليظ؟ اه. لا، ماشي غليظ، لا، يكون بين وبين، ما غليظ ما رقيق. يكون رقيق. شوية متريدي. اه. شي شوية متريدي. متريدي. شي شويه، ماشي زعما غليظ ولا رقيق. آه، يكون عشويه. شويه. واخا، شكون اللي مهتم بساره؟ يكتب لي مهتم بها. يلا، شي ولد الناس ما بين 30 عام و 38 عام، يكون ساكن في اوروبا ومغربي. عزيز، طلع سي عزيز، نشوفوا هذا السي حمزة هذا قال لك مهتم. وما يكونش حمزة. خايب بزاف. اه. السلام عليكم. عليكم السلام. خويا، الكاميرا ديالك. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. انت قرع ولا عندك الشعر؟ لا، عندي الشعر ويلي. وهبط، اطلع شوية باش يبان الشعر هاكاك، تبارك الله. لا، كاين في السريع. آه، فين جالس؟ جالس كرسي؟ آه، ضروري. مخرجين الكراسه، قهوه. اه. مزيان، باقي حالين دابا؟ غير ديال. ولا جالسين فابور دوك اللي كيبقاو برا؟ اييه. بخير، لاباس عليك؟ الحمد لله، الله يحفظك ودار القيمه. اسمك الله اخويا؟ عزيز. سي عزيز، شحال في عمرك؟ 32 عام. 32 عام. قول لي سي عزيز، فين ساكن؟ كاين دابا في فرنسا. في فرنسا. عندك الوريقات؟ اه، ضروري. وشنو كتخدم؟ شيفور ديال الكاميو. اييه. وشحال كتبقى في الطريق؟ لا لا، كنخدم غير من 2 حتى 8 الليل. ما كتباتش في الزنقه؟ لا لا لا. كتدخل الدار عند مرتك؟ مرتي واش طال عندك؟ لا، هذيك اللي غتكون مرتك غتدخل عندها للدار بالليل. وايلي ضروري الفقيه. يعني ما عاديش تبقى جالس كدور في الطرقان. لا لا لا، عندي غير من 2 ل8. طاب. كنوصل غير لكم. تما 8 ديال الليل ولا شنو؟ اه. من 2 ل8، بحال غادي خدام عادي مزيان. قول لي، انت ما عمرك ما تزوجتي؟ لا، فايت لي مزوج وماتت لي المرأة. اشنو؟ قلت لك فايت لي مزوج وماتت لي المرأة. الله اكبر. الله يرحمها. امين يا ربي. الله اكبر، الله اكبر، اللهم ارحمها رحمه واسعه. امين يا ربي. باش ماتت مسكينه؟ ماتت الله عادية. هكاك. وانت كي كنتي معاها مزيان؟ اه، ضروري، ما خاصها حتى خير، الحمد لله. انت كريم ولا بخيل؟ هاي اللي علاش راك عارف السوافر، لا؟ لا، انا كنسولك انت واش كريم ولد الخير ولا جيعان؟ لا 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 لا. يدك كريم، مطلوقه؟ الحمد لله. واش يدك مطلوقه ولا مزكرم؟ المهم ما خاصها حتى خير، الحمد لله. ميسر ميسر. الحمد لله. بلاتي، انا بغيت واحد بلاتي بلاتي يا بلاتي، مادام ما عندكش حق تهضري، بلاتي. اسمح لي. بلاتي باسادينا، الله يحفظك. قول لي، البلية مبلي؟ لا لا. لا، قول لي واش مبلي؟ والله لا، والله ما مبلي. ما مبليش. كتصلي ولا ما كتصليش؟ غنصلي الحمد لله، والله الا كنصلي. شو تا كي كتشوفك، شو شو كي كتقرنص فيك، شو شو ما كتشوف، شو لا. ولا ما لا. تشوفش. ما كنفكر. شوفي فيا انا الساعة يجوز تشوفي فيا انا، لا يجوز تشوفي فيه هو، شوفي فيا انا، انا كنهضر، هو ما تشوفيش فيه دابا. عم ما تشوفيش فيا بزاف، مرة مرة دوري عينك. واخا، هاد السيدة عجباتك ولا ما عجباتكش؟ الا مكتبها الفقيه. ها؟ وإلا مكتب. سمعتي النداء ديالها؟ اه. عجباتك؟ عمرها 31 عام. oui، عجباتك؟ اه، يا عجبتني. تقول هضر اصاحبي، تقر. راه كنحسو الفقيه. ويلي ويلي على الخوينز. لا، هضر معاه، تفضل هضر معاه. السلام عليكم. نشوف دابا ولا ما نشوفش؟ نشوف. هضر معاه دابا، هضري معايا، يلاه هضري معاه. السلام عليكم، السلام عليكم. سلام، كي داير؟ لاباس؟ لاباس الحمد لله، وانت لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ لاباس الحمد لله. الله يحفظك. الحمد لله. بغيت نشوف لك واحد الحاجة قبل تبدا، عافاك واش اجي عندك؟ شوفي، طلعي القنوفه ديال التليفون شوية الفوق هكا. واخا، بغيت نسولك، واش عندك شي ولاد ولا لا؟ لا لا. والو؟ لا، والو. وانت ما والدش ولا؟ لا، يلا دابا شي تزوجنا شي 6 شهور ولا 7 شهور وتوفات. ما عاقرش؟ لا لا. امتى ماتت؟ راك تولد، ياك تولد. ويلي الفقيه، ضروري. ايوا. امتى ماتت؟ غا دابا ولا شنو؟ ما فهمتش. لا، دابا شحال هادي، دابا جاية عام ونص. وبغيت نسول واحد الحاجة اخرى، دابا انت الا كانت عندك مرا بحال هكا، واش غتقبل بهادشي؟ ها هذا سؤال زوين. ولا ديتي لي لفاميلتك غيقولوا لك انا والله العظيم تزوجت؟ ما شفتش داكشي والله. oui، وما شفتيش هادشي؟ لا والله ما رديت البال، قسما بالله ما رديتش. كتشوف دابا هادشي راه كان كيبان وها هنا. انت فين كنتي كتشوف؟ اقسم بالله نهز يدي كاع اليمين نحلف لك الفقيه. لا، هذيك اليمنية عاد خليها كل بها سكسو نهار الجمعه، ما تحلفش بها. شوف. ما كنتيش دابا مرا. انت عنقها تبارك الله كله، تبارك الله كله منقوش، النقش البلدي، ما بالكش؟ عادي، والله ما رديتش لها البال، والله العظيم. واخا، واش نقول لك، واش عندك مشكل ان مثلا الا كانت عندها نيه تحيدو باغا تشد طريق الله ودات، ما عندك مشكل؟ ما عنديش مشكل. ما قابل زعما؟ كيفاش؟ لا، الا غتوب الا غتحيد داكشي راه كاين دابا الله. غنحيدوش، غنخليه ماشي كيف؟ دابا، لا بلاتي. حتى اذا خاصو فاميلتك accepter عاد غنحيدو، مالي انا. بلاتي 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 بلاتي، ما سمعتك. بلاتي. ما تحيديش. يو غنحيدو، ولكن بالي انا غنحيدو راه خاصني ندير rendez-vous وهادشي راه كياخد الوقت. ها بلاتي ها بلاتي، انت النية ديالك واش غتحيدي ولا لا؟ غنحيدو. ايوا اش كتقولي؟ لا انا ما غنحيدوش. ولكن هادشي راه كياخد الوقت. ياخذ الوقت، ماشي مشكل، غير هو انت النية ديالك غتحيدي، غديري les étapes. غنحيدو، غندير الزيف ان شاء الله. ماشي مشكل، نتعاون معاك في داك الشيء، هانيه. هو داك النقش باش يحيد راه خاص الوقت. راه داكشي اللي بغيت نقول. ما واش تقابل ولا ما قابل؟ الا غتحيدو، شوفها هي واش قابله، انا قابل الا غتحيد داك الشيء. هي اش كتقولي؟ غتحيدي؟ قابله تحيدي؟ oui. ماشي تزوج بك وتقولي لا انا ما نحيدوش. لا. وانت قابل ولا ما قابل؟ قابل الا غتحيد داك الشيء وغتبقى تصلي ودير الزيت. هو هضر معاه في الشروط دابا، سولها في الشروط، تفضل. راه شنو الشروط ديالك انت؟ هما هادوك. شنو؟ الشروط ديالك هما هادوك. واخا غنسولك واحد السؤال. تزوجتي مثلا بساره، نفرضوا انك تزوجتوا. تزوجتوا نعم سيدي، درتوا العقد، تيسرت الامور، مشيتوا لمدغشقر، دوزتوا المسائل هي هذيك، تيسرت الامور، عبدتوا الله سبحانه وتعالى حق العبادة، يسرتوا الامور ديالكم نعم سيدي كما ينبغي، هذا سميتو عليه، فهمتي؟ وصافي مشيتوا للدار، ديتوا الحياة الزوجية. كتعرف ان المراة عندها واحد المرضى مرة في الشهر، مرة في الشهر تتمرض، فهمنا؟ هي كتجلس حتى 7 ايام 8 ايام كتمرض ديك المرضى في الشهر وصافي، الله يكثر خيرهم. هذيك المرضى كتمرض في الشهر، انسان شوية سميتو عليه كيدير، المراة كدير كتولي ما كتبقاش تفكر بعقلها، فهمنا؟ كتولي كتفكر في شي حاجة اخرى. الانسان مثلا دخلتي واحد النهار من الخدمة، دخلتي من الخدمة انت مطرطق عيان من ربي اللي علمك، جات هي ضربتك بالترفيقه، هي بديك اش غترد عليها واش غتبرد وغتقول اللهم لك الحمد وهذه على مرضى الشهر وندوزوها، ولا غتردي عليها؟ اش نقول لك الفقيه، باش تضربني لا. ولا درتها ماشي بالعالي. انا قلت لك دارتها، هي صرفاتك ودارتها. شنو الرد ديالك؟ الفقيه الا كانت شي تصرفيقه اللي هي راك عارف، راه التصرفيق حتى هو راه فيه وفيه. ايوا راك عارف الضربة ديال التصرفيقه ديال المرضى الشهر. اصلا التصرفيقه ديال الدريات بحال قلتي حنينه. ايوا انا كنركب بياسات عندي. راه كتركب ال pièces، راه ميكانيكا هي كتركب، راه ميكانيكا في الفولفو. ما كنتيش كتسمع واقيلا؟ لا سمعت غير. ما كنتيش كتسمع ولا فين؟ راه ميكانيكا، راه كتركب l'airbag. عرفتي باش تركب l'airbag؟ يديها قصح من ديالك. والله العظيم داكشي اللي بان لي رفقي. وانا قلت لك، انا علمتك. واش غتقبل؟ لا باينة فيها ظريفة، باينة فيها ظريفة شوية بعت مرات. راه كاع هكاك. ايوا واش بان لك؟ بغيتيها؟ اش نقول لك الفقيه، شوفها هي واش باغية. انا باغي. باغية ولا ما باغية؟ بلاتي نسولت انا، اش بغيت نسول؟ انا سولي. مرحبا سولي. فاش زعما فين ساكن؟ واش في دار ولا في appartement ولا شنو؟ لا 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 لا، كاينه دار صغيرة. كي دايرة زعما؟ كيفاش صغيرة؟ صغيرة بزاف. كيفاش هاد الدار؟ شحال فيها مترو؟ بيت وصالون وكوزينه و toilette و douche. راك عارف الديور ديال فرنسا. ما عنديش مع فرنسا ماشي بزاف، ولكن اينا مدينة كتكون فيها؟ اينا مدينة في فرنسا؟ خاي. شو؟ خاي. خاي. فين كاينه؟ في ال sud ولا الفوق؟ قريبه لباري، واحد 26 دقيقة. انا ما كرهت. OK ما خاصني نقول والو اصلا. لا ماشي مشكل، ما عندكش مشكل. انت الا قلت شي حاجة غيقول لي رفقي ما عنديش الحق نقول. لا لا قولي. لا لا وما عنديش مع دوك البلايص تو هكا. ما باغاش دار صغيرة. هو ساكن في banlieue. كيفاش؟ ساكن في كيفاش كيقولوا quartier ولا فين ساكن ياك؟ كيفاش؟ دابا انت شنو بغيتي؟ شنو بغيتي دابا؟ شنو بغيتي؟ ما بغيتش دار صغيرة، نقول لك الحقيقة. بغيتيها واسعة؟ شوية. كاينه في الدار واسعة في المغرب. جري انت وتجري عائلتك، كلشي كيجري فيها. فين كتكون في المغرب؟ اكادير. اكادير، اكادير زوينة احسن من بعد هذيك فرنسا اللي قلتي. بغيتي تجي تسكني انت في المغرب ما عنديش مشكل. لا ولكن خاصني نخدم، ما نقدرش نخدم في المغرب. هذا الشيء هو. ما بغيتيش حيت عنده الدار صغيرة ولا؟ لا، مش على الدار صغيره، على البلاصة اللي كيسكن فيها في حدا باغي ما عنديش. على انت غتزوجي به هو ولا غتزوجي بالدرب؟ وفين غنخرج وفين غنمشي ندير shopping وفين غنخدم وفين كاينه الطوموبيل. وفين غنخدم؟ عطا الله فين تخدمي. انت ضروري باغا تخدمي، ما بغاش تجلسي تفلي في داركم وطيبي لراجلك وتقابلي راجلك. نقدر ندير بجوج، نطيب ونخدم. وتفلي حدا الشاريج، تغسلي الماعن وديري لي الطاجين وتوجدي لي الماكلة ويجي من ورا الخدمة يلقى الطاجين واجد ويلقى الدار مسيقه. كتشعل. نديرها بجوج، كنطيب وكنخدم. دابا شكون اللي كيطيب ليا؟ كيطيب ليا شي واحد؟ كنطيب راسي. ها هي بغات تاكلني، ها هي بغات تاكلني الصوف. خدم عليه. الصوفاجيه بغات تاكلني. ها انت كتلقات عليا. شكون اللي كيطيب لي؟ انا قلت كيطيب لك شي واحد اخر. غير هو دابا ملي غتزوجي خاصك تقابلي راجلك، ماشي بحال تعزريه. نديرها بجوج. ايوا راه كاينه الطوموبيل غتخدمي عاد الطوموبيل. في ساكنت، في ساكنت عندك طوموبيل؟ عندي. شنو الطوموبيل عندك؟ اودي. الى اودي. نعم. الى اودي. سكتي شوية، سكتي شوية راه غنطير عليك. شنو اودي؟ اش من اودي عندك؟ A quattro. A quattro 4. مزيان. انت اش من طوموبيل عندك؟ لا عندي فولفو. فولفو هي طوموبيل. شوف فولفو بعدا غتركب فيها ديك السيدة عندها واحد البوله. لا حنا راه عندنا احسن، كيفاش كيقولوا لي سلامه ولا اش كيقولوا، حزام سلامه ولا ما عرفتش كيقولوا لها. هي هما الطوموبيلات الاخرين فيهم حزام ديال السير ديال الصباط الكرامة. لا ما بقيتش باغا، شو كيضحك عليا دابا. وانت كتقولي حزام السلامة، انت اللي عندك الفولفو فيه حزام السلامة، حنا عندنا ceinture ديال الصباط فيها. شكون يهضر لك على طوموبيلتك؟ ما كنتش كنهضر لك على طوموبيلتك اصلا، كنهضر على فولفو. باغية بغيتي تضارب معايا ولا شنو؟ لا والله ما نضارب، والله الا مبرد اللفان قسما بالله. ايوا راه انا هضرت على فولفو، ما كنهضرش على اودي ولا شي حاجة. انا هضرت انا على الاودي. ايوا انا ما كنهضرش على اودي، كنهضر على فولفو. واخا قول لي، بغيت نسولك اخويا عزيز. مرحبا اخويا معاذ. بالنسبة لك المراة، انت بالنسبة لك انت بالعقليه ديالك انت انسان مزوج ومطلق. لا ماشي مطلق، وميتة ليا المراة. ميتة لك المراة الله يرحمها، ميتة لك المراة الله يرحمها. ها انت ضربني صرفقني. ها لا وزعما غير شو كيفاش كيدير. ها سكتي انت، شي انت هذيك الماء شلاضه. عا سكتي، خليني نهضر، خليني نهضر. هذاك الماء الشلاضه اللي كيكون فيه زيت فيه البزار كيبقى في الاخر هو شوية حويمض ولكن زوين. شوف اسمع اخويا، دابا انت فايت مزوج وميتة لك المراة، اشنا هي بالنسبة للمراة، بالنسبة لك المراة اللي كتفرحك كيفاش كتكون؟ شرح ليا. اللي كتفرحني غادي نفرحها ونعمه هذيك من عند الله. واشنا هو الحوايج اللي كيفرحوك في المراة؟ الطياب. الطياب. انا وكال. وكال وافق الكوزينة. والله لا اقسم بالله ما حالاش دير بحالي في الطواجن. غير هادشي حتى شي حاجة اخرى. كيما كتلاحي عليها. بلاتي يا بلاتي اشريفيه هكاك خليه عا يهضر ياك، انا كنهضر انا وانت نقول لك هضري وهضري. عرفتي غيجيب لينا شي وحده غطيب لينا الماكلة، شي cuisinière. لا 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 لا. وعلاش وانت علاش جايبك يديرك ديكور ولا؟ حيت قال لك عندهم على الماكلة بزاف. وانت اللي غطيبي لي ياك، انت كطيبي وانا غنخدم وغنطيب وغندير. ولكن لا غندير اكله وحده فيه الحقوزه ديال عينك حتى لهنا، قلتي لي غنخدم ونطيب، دابا وليتي كطيبي. ماشي بزاف ديال شي اش كيقول لهم، شهوات ولا شهوات ولا شي ما عرفتش كيفاش كيقولوا. قول لي من غير الماكلة، من غير الماكلة اش كتبغي في المراة؟ كاع. ها الفن ديالي. انا نطلع دروك. انا نطلع معاك ودير. ماشي كتلاقي هذاك طاح الفقيه راح نباغي لك. الله يا مونيا، الله الله يعزك يا مونيا. ويلي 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 ويلي، مونيا تشد لها السبع اليوم. مونيا غتخرقني اسبوع. قول لي اخويا. اخويا. قول لي اش كيعجبك في المراة من غير الطياب؟ كلشي الصراحة. بحالاش؟ كلشي، اي حاجة، غير ما تكونش عصبية وصافي. ما تكونش عصبية. شنو الحوايج اللي كتكره في المراة؟ المهم راه هي هذيك، كلشي كنبغي، ولكن راه الحاجة اللي ما كنحملش هي تكون عصبية ولا راك عارف. يعني عصبية شي شوية عادي بحالك. واخا دابا من الاخر. انا والله ما عصبي قسما بالله الا مبرد اللفان. وعلاش بديتي كتقول على طوموبيل فولفو بوحدك؟ الفقيه قال لك راه كاع الفولفو كتركب عليها كدير كسيده، انت قلتي la ceinture. علاش هو قالها ما قالش؟ انت باغي ترد لي الهضرة ما قالش؟ لا لا لا، ما تعير عيراتك، لا ما تعيريش، لا. ولكن انت ما قلتيش هكا. لا ما تعيريش، عيراتك الشريف. شنو قال؟ عيراتك ولا الكلمة ما تقوليهاش، لا شوف هذيك اثار الله يهديك. انا وياك كاع ما غنتفاهموا انا وياك واقيلا، حيت انت دابا كنتخاصموا وانا باقا حتى ما تزوجتش معاك. ما خصكش تقول هذيك الكلمة، الله يرضي عليك. الناس تعصب. واخا شوف، انت عاجبك ولا ما عاجبكش؟ ها؟ عاجبك ولا لا؟ راه شوف، ها هي انا راه قلت لك الفقيه شنو كاين. لا لا بان ما بانش ليا. بان ليها عصبي انايا. ما بغيتيش؟ لا كاع ما كنحس بيه ماشي. عصام فلسطين. ويلي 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 ويلي، اش هادشي هاد النهار؟ هادشي هذا راه تبارك الله. جيت فلسطين. واخا قول لي ما بغيتيش؟ لا ما كنحس بيه كاع ما غنتفاهم انا وياه. كنقول الحقيقة ما غنبغيش نكذب. كتقولي الحقيقة في الدقيقة. علاش ما حديتش الحق نقول الحق؟ علاش ما بغيتي؟ علاش ما بغيتيش؟ علاش؟ هكاك كيبقى يدار معايا في الهضرة، ما بغيتوش، ما بغيتش نفرص على راسي. اشنو اللي ما بغيتيش فيه؟ راجل كامل مكمول زوين منور ما فيه حتى مشكل، شنو خدام على راسو عنده دارو، شنو اللي خلاك ما تعجبيش؟ شنو اللي ما عجبكش فيه؟ شنو اللي ما عجبكش فيه؟ كنشوفه ما غنجيش انا وياه، كنشوفه. بلاتي غندير واحد التصويت ديال الجمهور، بلاتي. OK. اللي عجبو، اللي جا، اللي ندير واحد التصويت ديال العزيز، اللي جا عزيز راجل ونص ومعقول يصوت في الابتسامة. غنشوف شحال من واحد باغي عزيز. اللي جا عزيز راجل معقول ومزيان وظريف يبتسم. ها انت غنشوف، شوفي لي الابتسامة. 3000، 3200، 3400. واللي شافها ساره معقولة وظريفه يدير 7000، 8000، ها 9000. ها شوف المغرب كله مع عزيز. عزيز قال لك هذا السيد الله يعمر ليه الدار. ولكن انا ما قلتش ليه شي حاجة خايبة اصلا. ها انت 10000 باغيين عايل كلهم مبتسمين. انت علاش قلتي لا ما مزيانش؟ شحال الفقيه بغاتني؟ شحال؟ 10000 واحد ابتسمت. بغاتك المغرب كاملة بغاتك السي عزيز. ايوا شتي بعدا. واخا غندير واحد التصويت لساره، غندير واحد التصويت لساره. دابا عزيز 11000 كلها ابتسمت لك، 11000 ابتسمت لك، تبارك الله. اللهم بارك وزيد. دابا غندير واحد التصويت لساره، اللي جاتو ساره مزيانه ومعقوله وظريفه. يصوت في الابتسامه، غنشوف شكون اللي غيربح الاخر. بلاتي، صوتوا لساره، اللي جاتو ساره زوين يبتسم، اللي ما عجبوش ساره يبكي. اويلي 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 اويلي، لطيف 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 لطيف، لا حول ولا قوة الا بالله. ها بلاتي بلاتي، راه باقا كتطلع. او لا باس لا باس. لا اله الا الله. لا باس. راه عزيز قال لك لا باس. لا اله الا الله. وراه لا باس، راه قلت هذا واحد دايز من هنا، قلت له لا باس، قال لي هكا، قلت له لا باس. يا عندي نص ديال التصويت تقريبا بحالك. 10 عزيز، 10000 كلهم كيضحكوا ليه، وانت 10000 كيبكيو له. اي مشينا اخبار، قال الهواري مشينا اخبار. ايوا راه بزاف ديال البنات بغاو عزيز، عندي ما ندير. لا ماشي البنات، فيها البنات ورجال ودراري وعيالات ونساء وكلشي، مخلطه الدعوة. اشنو دابا، بغيتي عزيز ولا ما بغيتي؟ انا راه ماشي زهواني. والله تا راجل هاد السيد، والله وفلتي هاد الراجل تيضربك الخلا. وراه انا رفقي اللي بغى يضربني الكار الا ديت هادي. ناري وباقي كتقول شتي؟ وكو كنرفقي هذا الحساب. لا لا باقا كتهضر عليا خايب. سمعتي رفقي اش كيقول؟ لا ما سمعتوش، اش قال؟ قال لك لا هاد ضربني لا بضربني الفولفو، الفولفو بضربني الا ديتك انت. ايوا راه كتقول ماشي مزيان. لا لا شوف نقول لك واحد القضية، الدريريه ظريفة وتتدريج، ولكن ما تفهمتوش وصافي. انت رزقك في جهة اخرى وتفكيرك في جهة اخرى، وهي تفكيرها في جهة اخرى وصافي. الله يسهل عليها ود الفقيه. هذا هو اللي كاين. الله يسهل عليك. حتى انت والله. الله يسهل عليك. والله يرحم زعما ال ex-femme ديالك. ايه خفتي دابا انت تتزوجي معايا وتموتي. والله يحفظ. شو دغيا بديتي باقا. واش هذا هو فاش كتفكري؟ ما كنفكرش في هادشي. لا لا بغيت داكشي فاش كتفكري. لا بغيت تجي الموت مرحبا، ما كنخافش من الموت. ايوا راه داكشي راه كلنا غنموتو. لا ما كنتش كنفكر في الموت والله، عادي دابا تموت. يا والله يهديك ترجعي للطريق، الله يهديك. والله يهديك تتا. مال انا يا لاح حوايجي في الزنقة وندور. لا لا بنت لك انا لايحه حوايجي. ولا لا انا غير دعيت معاك الله يهديك، ماشي شي حاجة. ديك حمقى. سير فخي شو هالو. لا هادي هادي كيقول لك don't judge a book by its cover، زعما حيت دايرة هاد الوشام نقدر نكون انا احسن منك. لا من ناحية داك الوشام ومن ناحية لا لا شوف هالو سي الفقيه هضره بدا كيخسر في الهضرة. لا ما خسرش الهضرة. واش علاش كتقول الله يقوي شيطانكم. الله الله يهدي الجميع. ايوا ما كاينش شيطان قد بنادم. الله يهديك. وليتي كتعايري فينا دابا. الله يهديك. وليتي كتعايري فينا. لا ماشي عليك تا، لا ماشي عليك تا، انا كنهضر عليه هو، حيت هو اللي كيهضر. الله يهديك. امين يا ربي. امين ويهديك حتى انت. امين يا رب العالمين. ايوا انت قلتي امين، علاش قبيلة تقولي كنعايرك؟ ما راه قلت امين تبقى دابا مزيان. اوف هذيك ضربني راسي والله. ايوا الله يسهل عليك اختي. ساليتي بقى نبدلوا النداء، انا بغا شي واحد اخر ما بغيتوش. انا بغيتكم دابا شوف انا ندير النداء ديالي. اسمع اسمع اسمع، شوف دابا الناس كلهم تيشوفوا فيكم وانتم تتخاصموا. ايوا راه هو 43000 واحد كتفرج دابا، كنتو كتشوفوا كتخاصموا. دابا بغيتك تطلب منها السماحة، طلب منها السماحة. لا لا والله ما هاز شي حاجة، انا في قلبي قسما بالله كنعس. ولا اسمحي لي، ولا اسمحي لي. هادي ها هي شتي علاش كل سمحي لي. ولا علاش انت ما طلبي مني السماحة؟ ولا تنقول انا تا الاول. Les femmes d'abord، les femmes d'abord، طلبها مني. لا لا les femmes d'abord في المغرب الرجالة هو الاولين. les femmes d'abord، قلت ليه هو الاول يطلبها. يلا exact. يلا شنو نقول لك؟ سمحي لي اختي ساره. سمح لي يا خويا عزيز. المسامحة هي اللي كاينه قدام. كريم. امين يا رب، داكشي اللي كاين. واش مسامحين ياك؟ الحمد لله مسامحين صافي، كاينش كثر من ما هز عليه حتى حاجة والو. ما هز عليها حتى حاجة انت؟ لا لا والو، الحمد لله ود الفقيه. ايوا الله يسخر لكم الامور. امين يا ربي. انا درت لك abonné، تنعاود ندير لك طلع ندير نداء اخويا، صافي؟ مرحبا ود الفقيه. يلا الله يحفظك، شكرا. يلا تهلا في راسك. عاودي النداء ديالك. سميتي سارة، كنسكن في السويد، عندي 30 عام، كنخدم في فولفو. بغيت راجل يكون يحترم المراوات وما يكونش فيه الهضرة بزاف. و راجل يحترم المراوات. يحترم المراوات وصافي، يكون ظريف وبركة هادشي. يلا شكون اللي راجل هنا تحترم المراوات؟ يكون شحال العمر ديالو؟ وبغيت نقول يكون من زعما عنده الوراق، ماشي من زعما ما عندوش الوراق. يكون في اوروبا. شكون اللي كيحترم المراوات وساكن في اوروبا وعنده الاوراق، وعنده العمر ديالو شحال؟ 30 38. 30 8 هذيك 3 8 ما بين 30 38. يلا شكون اللي كيحترم المراوات وعنده ما بين 30 38 يكتب لي مهتم بها. يلا اللي كيحترم المراوات ساكن في اوروبا مهتم بها يكتب لي مهتم بها، يكون عنده ما بين انا مهتم واخا طلع الطريق. السلام عليكم سيدي طارق، بخير؟ كي داير فقيه، لاباس عليك؟ الله يحفظك خويا. الكاميرا ديالك هي الاولى. مرحبا، تحياتي خويا. مسح واخا الكاميرا ديالك هي الاولى. مزيان دابا؟ شحال هي الضو ديال الدولة؟ ومشى على الضو. قرر لي هذيك باش نقاد التليفون نحطو مزيان. دابا مزيان؟ مزيان. سميتك؟ طارق، 38 سنة. طارق 38 سنة. طارق كتختار المراوات؟ bah oui بطبيعة الحال. واخا طارق في ساكن؟ انا عندي جنسية امريكية وحاليا في باريس. باريس. وشنو كدير، اش كتخدم؟ ما خدامش، عندي les affaires ديالي. les affaires ديالك؟ oui. بحال قولي نقص الله يحفظك التليفون باش ما تعاودش الهضرة. نقص الله يرضي عليك هذاك التليفون شوية. les affaires ديالك كيفاش les affaires بحالاش؟ عندي les business ديالي، les appartements، عندي بومبات l'essence. تبارك الله ما شاء الله عليك. الحمد لله. فايت فيك تزوجتي السي طارق؟ مزوج mais ماشي زواج، فهمتي، غير الوراق وصافي. واخا. بحال قلتي mariage blanc. ما عشتش معاك؟ غير باش ناخذ الورق وصافي، جنسية امريكية. ولكن انا كنت déjà عايش انا في اوروبا ودخلت المغرب، تقريبا نقول واحد 5 سنين عشت في المغرب. يا بغيت تعرفت واحد السيدة وبحال قلتي mariage blanc مشيت لامريكا. ولكن ديك المراة كانت عايشه معك ما غير اتفاقي ماشي mariage. هي هو كاين اتفاق غير اتفاقي، المراة ما كانت بينكم وبينها والو؟ لا غير اتفاقي وصافي، فهمتي. سيدنا يوسف. كيفاش؟ ما غلطتيش. غير mariage blanc، فهمتي، ما بغيناش نهضروا في هذا الشيء في التيك توك، غير mariage blanc فلوس. هي فلوس دازو ولكن ما كان حتى حاجة. لا كل واحد في محله. الحمد لله. كتمشي كتحضر كتحضر كتسيني، الله يعاون الله يعاون. واخا البلية ما عندك حتى شي بليه؟ الحمد لله. اش بالك اسي فقيه وجهي ديال البلية؟ وجهك منور محمر. بارك الله فيك. بارك الله ما شاء الله عليك، منور. كاين شي sport، كاين شي بحر، كاين شي surf، شي piscine. مرحبا. لا يخطيك اخويا، بارك الله فيك. اما داك الشيء ما خاطينا، ما عندناش معاه. الله ينورك الله ينورك. قول لي يا سيدي. مرحبا. الصلاة كتصلي اخويا ولا ما كتصليش؟ بيني وبينك الفقيه ما غاديش نكذبوا على الله، ولكن مرة مرة. مرة مرة. خير ان شاء الله. السلام عليكم. واخا قول لي السيدة باغية ان شاء الله المعقول؟ ولا كتاب، علاش لا؟ ياك شيء شيء. الوشام. تا انا واشم. فين واشم؟ تا انا واشم في يدي وفي رجليا. في يديك وفي رجلك صافي. انا ما عنديش مشكل، بغات تزيد الوشام تزيدو، انا ما عنديش، انا ما كيقلقنيش الوشام. ما كيقلقنيش. يعني peace and love. Peace and love, open mind. Open mind. Oui. يا bro، كيعجبك المراة تكون منقوشه؟ ماشي منقوشه، انا هي قبل ما كيضحكوا. ATM، الله يحفظك اخويا. ATM خويا، بقى لك على السبع ونتصالح انا وياك على السبع ATM ونتصالح. دابا الفقيه هي ماشي دابا غادا هي واش ما قبل ما تعرفني، فهمتي؟ ماشي غادي غنقول لها على حيدي ولا ما تحيديش، هذا كيبقى الحرية الشخصية ديالها. دابا انت ما ديرش زعما انا شتي الوشام، ما ديرش زعما ما تقلقش. ما كيقلقنيش الفقيه، هذاك الحرية ديالها، فهمتي؟ حيت انا غادي نتعرف عليها، لا كتب شي حاجة بيني وبينها، هي déjà كانت دايرة قبل ما تعرفني، ماشي تعرفتني وغادي توشم. Bravo bravo. فهمتي؟ هي déjà كانت دايراه، اما لا كانت مزوجه وغادا ديرو ما غيمكنش لا ديرو. وهي دابا سمعت الاخ اللي طلع معها دابا، قالت لي راه مع الوقت غنحيدو، وصافي دي غاد الوشامه دار كيتحيد بلازير. وانت قلتي كيعجبك، اذا ما غتحيدوش. انا بالنسبة لي، انا بالنسبة لها هي الحرية ديالها، بالنسبة لي انا ما نحيدوش. انت قال لك تخليه. انا بالنسبة لي انا كيعجبني الوشام. لا، غنحيدو ان شاء الله. فهمتي يا اختي ساره؟ بالنسبة لي انا كيعجبني، انا مثلا انا اللي داير في يدي هذه وفي رجلي، انا ما نحيدهاش، عاجبيني، فهمتي؟ اه فهمت. بالنسبة لك انت يا اختي الحرية ديالك، فهمتي؟ ان شاء الله غادي نحيدو. اما بانت لي السيدة معقولة وبنت الناس، و la façon ديال الهضرة ديالها باينة درويشه. واخا، قول لي يا خويا، انت منين في المغرب؟ انا كازاوي ودرب سلطان. ويلي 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 ويلي. ولكن ما بقيتش في درب سلطان، دابا ساكن في كاليفورنيا. الله الله الله. وانا والدرب كبير، زادت في درب كبير. الله الله، ولد دربنا. زادت في درب كبير وكبرت في درب كبير وخرجت من درب كبير ودابا ساكن في كاليفورنيا. يا سلام، دابا ترقيتي. الحمد لله، العرقوب العرقوب. العمر شوية مزيان. الحمد لله عمر، علاش خرجنا احنا من البلاد؟ على قبل عمر. وسيدي بصحتك وراحتك. الله يحفظك، الله يكبر بك. دابا قربتي جي Technopark ولا؟ لا، دابا انا غير عند الاصدقاء ديالي، كنجي عندهم هنايا عندي. في كاليفورنيا جيت مرجان؟ لا non، انا ساكن في واشنطن، في DC، في العاصمه. كيسحب. في المغرب، تما نقول قريب، بعيد على مرجان شويه. اي جيت Technopark، ديك الشركه. Voilà، انا كيسحب لي كاليفورنيا في ميريكان. لا، انا ساكن في واشنطن، في العاصمه. هاكاك. واخا، كنجي مرة مره، كنجي هنا لفرنسا عند الدراري، مرة طاليان. ما سابقلكش تزوجي؟ Non، قلت لك انا غير mariage blanc. Mariage blanc، يعني من غيره ما كاين حتى شي حاجه. Non، الحمد لله باقي. حاليا ما عندك حتى شي علاقة مع شي بنت؟ هاد الساعة الحمد لله، كون كانت عندي علاقة ما غاديش نطلع نتفلى على البنت. تفضل هضر معاها. اختي ساره، كما سمعت الشرط ديالك. السلام عليكم، السلام عليكم. قلت لها عليكم السلام المرة الاولى فاش طلعت. لا، دابا بداو معك، غتبداو من الاول. السلام عليكم اختي ساره. سلام خويا طارق. مرحبا اختي، كما سمعت l'annonce ديالك، 38 سنة في عمري، ما خدامش، المهم عندي الحمد لله عندي شي حويجات ديالي اللي كنعيش بهم. وبالنسبة بغيتي تسولي شي سؤال مرحبا. انا سمعت l'annonce ديالك، بنتي لي درويشه وبنتي لي، فهمتي، من العقلية ديالك، من الهضرة ديالك، بنتي لي متفتحه وباينه بنت الناس درويشه. وشوفي انت القرار كيبقى لك انت. نعم، نسولك بحال سولت الاخر باش ما تقولش لي c'est injuste. ساكن في appartement ولا ساكن في دار ولا فاش ساكن؟ اختي انا ما عندي appartement، ما عندي دار، انا عندي pavillon. رجل اعمال، سيد راه لاباس. لا لا، بغيت نسولو باش ما تقولوش ليا علاش هذا ما سولتيش. Oui، لا، appartement، واش رجل اعمال عنده appartement؟ ساره، شوفي قدام السير فقيه، غادي تغمضي عينك، غتخشي لي ديك الصندوق الساروت اللي هزيتي غتعيشي فيها. ما عنديش انا appartement، عندي les pavillons، ربما انت كتعرفي pavillon. يو كنعرف. فما بغيتي تعيشي في باريس، بغيتي تعيشي في امريكا، بغيتي تعيشي في المغرب، ما بغيتي حتى لا بغيتي السويد نديروا لك محل ديالك في السويد لك كتاب الله. ان شاء الله. ما كاين حتى شي مشكل. خير موجود. شوفي غير المعقول، راه كيدوي غير المعقول. الفلوس كالروز تبارك الله. فقيه قال لك المال والبنون. شوف انا وكتعيش في كتعيش في اللي رشك رشنا. اختصار انا ما نقولش لك، انا ça dépend، كل مرة فين، مرة في انا من les États-Unis ما كنعيش فيها بزاف. Mais انا كنعيش بين المغرب وبين اوروبا، هي اللي كنعيش فيها بزاف. Les États américains غير لا كان شي حاجة ديال عند تما، ما نخبيش عليك، تما عندي appartement ما كبيرة ما صغيرة، في appartement المهم ديال العائلة. غير لا كانوا شي مصالح ديال الوراق ولا شي حاجة، فهمتي، راكي عارفه، باش ما نديرش ال retard عليهم نمشي تمايا، فهمتي. اما الاكثرية كنعيش هنايا بين اوروبا وبين هذا المغرب. وفي المغرب مرة كنمشي لها. في المغرب في كازا. كازا oui، في كاليفورنيا. ايوا ماشي بعيد مني. انت منين؟ اش من بلاصة في المغرب؟ ولكن الا قلتها هنا كلشي غيعرف المدينه، حيت مدينة صغيره. ماشي مشكل، عادي، ما فيها حتى شي حاجة ديال العيب، الانسان ماشي طالع زعما. قريبه جديده. اسفي؟ لا. سيدي بنور؟ لا. الجرف الصفر؟ حدا ما كتعرف كازينو ديال مازاكان؟ مازاكان في الاخر ديال اولا بلانكا وهذا. ما ديريش ديال الاشهار ديال القمر هنا عباد الله. عرفتو في الاخر ديالو فين كاين، في الاخر ديال فين كاين اولا بلانكا. المصيبة ما تسمحيش ليا. لا مخصوص، صافي سمح لي والله. ماشي مشكل، قريب، المهم قريبه، ما بعيدش بزاف. اسمح لي ما كنتش عارفه. بالنسبة لساره عندي واحد الحاجه، انا ما عنديش مشكل، انا الخدمة تخدمي ولا تجلسي في الدار ما عنديش، je m'en fous، انا ما عنديش مشكل، ما عندي حتى شي مشكل. انا بغيتي الا عندك شي métier ولا نعم. انا باغا نخدم، ما باغاش نبقى في الدار. ما عنديش مشكل انايا. شوفي ملي كتكون الثقة وكيكون الاحترام اختي ساره، je m'en fous، ما عنديش انا، فهمتي، خدمي وفهمتي، انا ما غاديش نحبسك من الرزق ديالك، تخدمي ما تخدميش الرزق ديالك، فهمتي، كاين، فهمتي، ما غيخصك حتى خير. ماشي غادي نقول لك زعما غتبقاي غير في الدار واكله شاربه، وعندك مصروفك، عندك محل ديالك، عندك حوايجك، عندك ذهبك، فهمتي، ما غاديش نقلل من. بغا نسولك واحد السؤال وجاوبني. واخا. OK، ما تقولش ما نجاوبكش. انا غتجاوبني. مرحبا. ما تقوليش لا. مرحبا، علاش غنقول لك لا؟ دخلنا لك بالله، دابا انت رجل اعمال وتبارك الله الحمد لله الخير موجود، شحال ناوي تعطيها في الصداق؟ هذاك الشيء اللي حلو الله فقيه، انا ما عنديش، ما غاديش، حيت انا ماشي غادي نقول لك انا 1000 درهم ولا 2000 درهم ولا 10000 ولا، هذاك الشيء اللي حلو الله واللي بغات السيدة اللي بغا والديها، فهمتي. oui، 2000 درهم ماك جار ضروبه. Non، قلت لك غير exemple، غير مثال. هذاك الشيء اللي حل الله واللي طلبوا والديها في سميتو، حيت الصداق ما كيعطيش الراجل، المراة اللي كتطربوا الفقيه لا. ودابا انت قول لي شحال تقريبا؟ ما غاديش نقد نقول لك انايا 10 11 12 13، اللي بغات السيدة واللي بغا والديها، والاتفاق تيكون بين الوالدين وبين السيدة والراجل. حيت ما غنبقاش نقول لك انا نكذب عليك الفقيه، مثلا غنقول لها اختي ساره غنمشيو عنده ولا غنعطيك انا درهم، ما غادي، اللي بغات هي، فهمتي، اللي بغات السيده، ما غاديش نقول لك انايا شحال غنعطيها، ولا هي اللي كتقرر والعائلة ديالها هما اللي تيقرروا. ما غاديش نقول المعاد، بحال دابا انت معاد شحال غتعطي المراة في الصداقه، هي اللي غتقول لك شحال تعطيني، فهمتي. هي اللي غتقول لك. والديها، وكيبقى القرار لوالديها ولا هي. ايوا صافي، خليها تقول لك. ما كاين حتى شي مشكل. شوف السيدة الا كانت ناوية المعقول، فهمتي، اما الفلوس راه كيبقى هذاك الشيء اللي كتعطيها راه كتعاون به راسها وكتعاون به محلها. واخا، هي اللي غتقول لك. قولي لي. قولي اخ بلاتي ندير التليفون يتشارج. تيقول لك ماما وبابا. هذاك الشيء اللي قلت لك ساره انا، حيت زعما واخا يقولوا لك اللي قالوا، وانا واخا ما كنعرفش فيه هادشي، je sais pas. شوفي، انا ما غاديش نقول لك ولا لا، هذاك الشيء الصداق اختي. وكما كيقولوا هذاك الشيء ديال الدهاز وهذا الشيء كله، هذاك الشيء كيبقى ديال الوالدين وكيبقى من عائلة العروسه، هما اللي كيشرطوا. قول لي دابا انت في كاس pavillon؟ Non، appartement ديال الاصدقاء ديالي اللي كنجي عندهم انا في باري. مزيان. appartement كبيرة تبارك الله. مزيان. حيت كنجي لهنا غير 4 ايام 5 ايام عاوتاني، فهمت؟ وما غاديش نكذب عليك، راه جنسية امريكيه، بغيت نوريك passeport نوري لك الفقيه. لا لا، ما شوف داكشي ما ما عندي حتى شي مشكل، بغيتي نوريك passeport نوريك passeport باش تبقى السيدة على خاطرها. انا بغيت نشوف شويه. مرحبا. ديالها ال passeport. نجيب لك passeport تشوفيه. لا، باش تبقى السيدة على خاطرها، باش ما تقولش لك. خويا خويا خويا. نعم. حط التليفون تما وسير واحد الدقيقه، حط التليفون تما في ذاك البيت وسير لهي واحد الدقيقه، بغيت نهضر مع السيدة ما تسمعناش. OK. حط التليفون تما، خلي التليفون تما وسير. مرحبا. حط التليفون وسير عند صحابك، ما انت نقول لها واحد الحاجة وزيد. واخا. سير، ما تبقاش على التليفون، سير. لا. قولي لي قولي لي قولي لي شحال باغا تاخذ، قولي لي يا عادل، قولي لي قولي. فينك؟ الو الو، اجي هنا. وين سي فقيه؟ صافي اجي هنا اجي هنا. بلاتي. سير سير اجلس ريح. ها انت يا اختي، باش ما نقولش نكذب عليك، ها هو، ها انت يا تصويرتي. ما توريش صورتك، ما توريش صورتك، ما توريش داكشي. D'accord، واه. ممنوع في ال live، ممنوع، صافي عيد داكشي. باش ما تقولش السيدة كنتفلاو عليها. تفضلي تفضلي. لا، كون كان عندي الولاد ما غاديش نطلع معاك. لا لا. دابا انا بغيت نسولك، دابا انا بغيت في الصداق شي هكاك شي 8 المليون، غتقول ايه؟ جات قليله. صافي. شوفي، اللي غيطلب الفقيه هو ما يكون خاطرك، واخا نتفاهموا بعدا. اش غنطلب من انا، اش غنطلب من انا؟ لا لا لا. لا، شوفي شي ساره. ما انا بنتي راه بنت عباد الله، انا ما بان. ساره، الصداق انا ما عنديش مشكل في الصداق. اذا غطلب لي بغات، انا اش بيني وبينك انا؟ Voilà، الله يرضي عليك. انا ما عنديش، انا اختي ساره ما عنديش مشكل في الصداق، وان شاء الله ملي غنساليو هذا ال live هذا نهضروا مع بعضياتنا، نتبادلوا les contacts ديالنا، وان شاء الله لا سهل لينا الله ولا كتب الله، فهمتي؟ ما عندي حتى شي مشكل انايا، فهمتي؟ ما غتلقاي حتى شي مشكل من جهتي. ان شاء الله. وبالنسبة اش بغيت نقول لك، انت فايتك الزواج؟ لا؟ لا. ما عندكش وليدات؟ لا. Jamais؟ Jamais jamais. وباقا عزبه؟ Oui. صافي. وانت باقي عزب؟ ها؟ انت باقي عزب ولا فايت تزوجتي؟ مزيان سؤال. عازب زعما ما عمرك تزوجتي؟ Non non، انا قلت لك، انا قلت لك المرة الاولى، قلت لك انا غير بحال غير اتفاقية ديال سميتو، غير mariage. بلاتي، نقدر نسول واحد السؤال؟ مرحبا. قلتي واش انت باقا عزبه، ياك انت قلتي open mind، صافي دير الا ما كنتش. Non، انا open mind قلت لك على، شوفي اختي ساره، على les tatous اللي عندك في يدك فاش طلعت المرة الاولى، قلت لك انا ما كيديرونجينيش. اجي نقول لك، لو ما كانش مثلا عزبه ما تاخذهاش ولا؟ ربما تكون فايته مزوجه الفقيه. لا، كاع ما مثلا كاع. شوف معاذ، انا ما غاديش نشوف. انسان، فهمتي، انسان تيشرب انسان بعد ما تيشرب الليمون وما تيعرف راسو فين كاين وتيوقع المشاكل. معاذ، انا فاش سمعت الاخت تهضر مع السيد اللي كان طالع قبل مني، عرفت العقلية ديال الدريه باقا، فهمتي؟ الدريه باقا، اش نقول لك، الدريه باقا شويه، فهمتي، درويشه. كيفاش نشرح لك؟ والله العظيم، واحد السيده وقع لها واحد المشكل، طلعت واحد المرة قالت لك، قالت لي الفقيه انا ما بقيتش عازبه. قلت لها علاش؟ قالت لي طحت من بيكالا. يقولها في اسبانيا، هنا في السويد كيقولوا تقدر. دابا معاد كتوقع انت هادشي، كتوقع الافات، اذا الافات كاينه. وكاين اللي كتزاد عاوتاني داك الشيء، فهمتي؟ كاين اللي كتزاد من صغرها، ما عرفت. هي وكاين اللي مطاطي. لا هي تمطاطي. سيليكون سيليكون. ساره. واش انت زايدة في السويد، زايدة تما في السويد ولا غير مشيتي صغيرة؟ زايدة في السويد. واش من زايدة في السويد، تبارك الله. دايما هاد c'est français. Do you talk in English? Bah oui, yeah, I speak, yeah. Okay. Just Do you speak English there, right? Yeah, no, we don't speak in English. Yeah, What language you speak in Sweden? What no, we language? talk in Swedish. Okay, that's fine. I speak five languages: Spanish, Italian, French, Arabic, Parli italiano? and English. Yeah, parlo italiano. I stato in Italia, in Modena, fuori Modena, Sassuolo. ساسولو. عشت في ساسولو، عشت فيها 5 سنين. راك عارف spacciatore. Quando? في 2003، في 2003، 2002، 2003. انت راك تبارك الله عليك، انت راك جوكير انت. الفقيه 32 دولة. تبارك الله. سلفادور، السويد، المكسيك، بنما، غواتيمالا. كنت هاد ال tatouage هذا قسما بالله درتو في كوت ديفوار. اوه. قسما بالله الفقيه درتو في ابيجون في كوت ديفوار في 2018. والله بركة سوف طبيعي. قولي لي لالا بغيتي. شوفي ساره، غادي نقول لك واحد الحاجه. انا كنبغي غير الاحترام والثقه. واخا، بغيت نسولك واحد السؤال، نسولك واحد السؤال. Oui. مثلا راك عارف هذيك المرة كتجي هذيك المرضى في الشهر. ما عنديش مشكل انا، حيت الاكثرية كنتقبل. عبلاتي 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 يا صاحبي، بلاتي. دخلتي للدار، قالت لك واحد الكلمة خايبه، سباتك وقالت لك الحمار وضربتك الطرشه، واش غتقبلها وغتقول غاديك غير داك حق الشهر وديك المرضى الشهر والحبيبه ديالي ندوزها ليها، ولا غادي تردها لها بالمثل؟ لا، ما غاديش نقلقها وما غاديش نخليها الفرصة باش تغوت عليا، باش تنقر عليا، حيت ملي غتجي هذيك هاد الاسئلة عرفتي منين جبتهم؟ من لاله العروسه. من جوجل. برنامج لاله العروسه. كان عندي الشعر، لا تقولي قرع. لا العروسه، okay. باش ما تقوليش قرع، راه بشعري. هنشوف. راه بشعري، ما تقوليش قرع. رطب. Bah oui، راه كان عندي الشعر طوال من ديالك كاع. انت رطب ولا ياك الشعر ديالك رطب؟ اه رطب، واه. تبارك الله يا شيخ. عمرك شفتي ولد درب كبير طيطب؟ ويلي، تبارك الله، الرجال الرجال، والله حتى الرجال. واش بنت لك انا في ال rose؟ لا لا، تبارك الله، عاد شوف، ولكن الوجه ديالك والله ما تقول مغربي. خرجت صغير معاد. وحق الله ما تقول مغربي. خرجت صغير، خرجت 32 دولة معاد. تبارك الله. راه قطر، تونس، ابيجو، ما خليت اثنين، والله العظيم لا 32 دوله، كوستاريكا، بنما، سلفادور، مكسيك، غواتيمالا، اوروبا كلها. الله يسهل عليك اخويا ونتمنى لك التوفيق. لا، ولكن زعما شنو علاش كتمشي لهاد الدول كاملين؟ اش كدير زعما؟ عزيز عليا نسافر بزاف ساره. فهمت؟ عزيز عليا نسافر بزاف. باقا لي ان شاء الله دولة وحده اللي باغي نمشي لها ان شاء الله، هي مصر. لا، واحد الحاجة اخرى، ما كدير حتى شي حاجة حرام بحال الخدمة ولا شي حاجة مشيتي؟ Non، هذاك الشيء كان زمان، دابا لا. اويلي، كنتي بزنازو. هذاك الشيء كان زمان هذاك الشيء. Trafficante. يا ما كنتي بزناز. فاش كنت في طاليا في ساسولو، هذاك الشيء دوزناه صغير، ما دابا الحمد لله، فهمتي؟ الحمد لله كبرنا اش كنتي كتبيع، الشجرة ولا؟ لا، كتبيع الماء. La pesca، la esca de pesce gallina. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Spacciatore. باش درنا هذا الشيء هذا السي. لا حول ولا قوه. يا تيار يا. والانسان كيساعد راسو، كيعاون راسو، راك عارف. خذوه، خلاو المصري، خذوه. خذوه. اختصار فهمتي، باش نحطوا النقاط على الحروف والانسان يكون واضح من البداية باش ما يخبي عليك حتى شي حاجة. هذاك الشيء ديال الصغر دوزناه الحمد لله فهمتي، ولكن تكرفسنا ونضنا وطحنا ونضنا وطحنا، mais الحمد لله دابا يا فهمتي الانسان براقي برزقو، محالي فهمتي، فما بغيت نمشي فهمتي. بصح هذاك صح. كنت عايش في اسبانيا، كنت عايش في ايطاليا، كنت عايش في فرنسا فهمتي، كانوا عندي ورق اسبانيول، كانوا عندي ورق اللي كتبقى فرنسا. فيها بزاف زعما اللي غتعيش فيها شنو؟ انا كما قلت لك المرة الاولى عندك بين اوروبا وبين المغرب هي اللي كنعيش فيها. les États-Unis غير لا جاتني شي حاجة، شي ورقة ولا شي حاجة ديال الدار فهمتي. ولا كانت عندك شي مرا فين غتكون؟ ما عنديش مشكل، هي المراة كتبع الراجل، ولكن الا كنتي انت مستقره تما في البلاد اللي عايشه فيها وعندك ما بغيتيش تفرطي في الخدمة ديالك، انا ما عنديش مشكل. الا جلستي في الدار خير ليا وخير لك، mais انت قلتي باغا تخدمي تكملي على الخدمة ديالك ما عنديش مشكل، بغيتي تعيشي تما فما عجبك فهمتي. شوفي ساره باش نكون واضح معاك، انا كنرتاح في المغرب، كنرتاح فيه بزاف. انا المغرب انا كنرتاح فيه بزاف. انا كنمشي لا من المغرب. الاعياد لا من رمضان كندوزو في البلاد، حيت انا ما نكذبش عليك، انا تقريبا دارنا كلهم في برا فهمتي. الوالد الله يطول عمره، الوالدة متوفيه، خوتي كلهم صيفطتهم لبرا، ما عايش حتى واحد معايا. وكيعجبني نجلس في المغرب بزاف، و surtout في الاعياد كنهرب بحالتي المغرب، كيعجبني الجو تما وفهمتي الاصدقاء والعائلة. بحكم دوزتي الطريق ديال بزناز ما فايت شديتي؟ اش نقول لك، بين وبين. كيفاش بين وبين؟ كاين تشديتي كاين ما تشديتي. بين وبين في هادشي ما نهضروش عليه هنا في تيك توك. فين نهضروا عليه؟ في انستغرام. الناس اللي كيعرفوني ربما اللي كيتفرجوا فيا راه عارفين ال histoire ديالي، والناس اصدقاء كيتفرجوا راه كلشي عارفني. انا ما عنديش شي حاجة غنخبيها ولادي فهمتي. انا ما غاديش نقول لك انايا تزاديت لاباس عليا ولا دارنا كانوا لاباس عليا معشقه ديال الذهب ولا 100 درهم كنلقاها تحت المسند. انا كونت راسي براسي، طوت راسي براسي، وراك عارف ولا الدرب كبير، راه ماشي نقول لك انا ساكن في فهمتي، راك عارف الانسان كيكون ساكن في بيت وكوزينه. واخا ما عليناش، دابا غنديروا واحد التصويت ديال الجمهور، الجمهور غيصوت اللي مرتاح لهاد جوج couples، هاد جوج الناس، هاد الراجل وهاد المراة، مرتاح لهم يكونوا في قفص واحد يبتسم، يلا. اللي ما مرتاحش يبكي، يا ربي السلامة. صوتي يا ساره انت. صوتي في الابتسامة، اللي مرتاح لهم يصوت في الابتسامة، اللي ما مرتاحش يبكي. يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب يا ربي السلامة. الله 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 الله. صوت في الابتسامة، اللي مرتاح يصوت في الابتسامة، اللي ما مرتاحش يصوت في البكا. كلشي صوت، غتلقى واحد الوجه يدير ها. يا فطر يا فطر. 10500 كلهم 3000 باكين، 3000 راهم باكين. هذاك السيد يضحك عليك قبيلة على الفولفو، ولا لا حنا نبدلوها لك بمخيار كاع. ايوا شتي، ولكن الفولفو راه مزيانه. الفولفو راه شوفي انا نقول لك واحد الحاجة، حيت الفولفو ديالكم ديال السويد ياك؟ في المغرب حيت هنا كاين full option، ماشي بحال الله يرضي عليك ساره، الله يرضي عليك. معاذ قسما بالله الا الفولفو غلا من المرسيدس في ميريكان. الفولفو غلا من المرسيدس في ميريكان، وغير تويوتا، شي تويوتا كامري غلا من المرسيدس والاودي والبي ام في ميريكان. انا بغيت برابوس كتعرفها انت غلا منهم كاملين. لا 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 خويا ما كنتش، انا عندي 2025 عندي انايا. اش عندك؟ عندي توارق، واحد التوارقيه باش كنجيو نهبط. نشوف منين كتجيو كتهبط؟ من الامريكان؟ باش كنهبط طلع لاوروبا والمغرب، باش كنهبط ونطلع. انت الفقيه تقول لي بلينا على الرامي، مبلينا بالرامي. الله يسخر الامور، ياك ما كاين حتى حاجة تما جالسين. كاين قطرة ديال العينين. ندور لك الطابله تشوف اش فيها. لا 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 بالصحة والراحة. انت الحلوة يلاه سالينا، جاتنا الحلوة ديال المغرب. اوا كول مع راسك الحلوة. شوف الاصدقاء اللي كنجي عندهم انايا، انت شوف الحمد لله الاصدقاء اللي كنجي عندهم شتيهم القلة د الماء هي. الاصدقاء اللي كنجي عندهم انايا عندهم باقي عندهم هذيك التقاليد ديال البلاد الفقيه. اي ما شاء الله. باقا عندهم هذيك اتاي الشيبان، باقا عندهم التقاليد ديال البلاد تبارك الله، فهمتي؟ الله يسخر اخويا، يسلم لي عليهم كاملين. والله الا كاع كيسلموا عليك والله. عزاز وغاليين، والله يسخر لك اخويا، والله يسخر. امين يا ربي امين. معايا السيد champion de France deux fois، champion في MMA سميتها ال UFC MMA deux fois في فرنسا champion. تبارك الله ما شاء الله. ما شاء الله. والاخ جزائري صديق ديالنا تا هو، واحد الاخ جزائري وطني. ما شاء الله تبارك الرحمن. والاخ الاخر ولد الخالة ديال هاد champion de France deux fois. اللهم بارك ما شاء الله. اما الدراري هنا فهمتي بلاي ستيشن. اليوم راك ربطتي السلوكيه شوية. اللي كذب راه كيكذب على راسو الفقيه. لا زعما ما خليتهاش تسرح بزاف وصافي. وما عندنا علاش نكذبوا، فهمتي؟ السيدة قبلات ما قبلات ما عندنا علاش نكذبوا. لا انسان كيذكر انسان بعض المرات. انا براسي كنكون كنهضر عاد السلوكية تتم غادا بوحدها. امي والله كسر. حنا شوف حنا دابا المغاربة فينا تلقى كنكونوا كنهضروا السلوكية كتبقى ترخى بوحدها، بعض المرات راه كتوقع لي حتى انا، يعني ما فلتت لك والو، زعما كلشي مقاد. ما شو ما عندنا ما نخبيو، راه السيدة غتعرف كلشي مع الوقت. ايوا صافي الله يسخر لكم. ساره درتي لي abonner؟ ولكن بلاتي شنو رايك تاسي الفقيه فيه هادشي كلشي؟ خاصك تعطيني الاذن ديالك وخاصك توريني، حيت انا ما كنعرفش. دابا انت راه بحال ولي الامر ديالها. حيت انا ما كنعرفش بزاف، خاصني نسولو هو الاول. انت شوفي انت كتعرفي النملة ملي كتبول. لا ما كنعرفش بزاف. كتعرفي انت ملي قلت لي ما بغيتش راجل في المغرب بغيتو في اوروبا باش ما نديرش لي الوراق، يعني كتفهمي كيف تفهمي. الله كلشي كيعرف هادشي. شوفي السيد راه كيبان معقول في الظاهر، كيبان معقول، ولكن الايام هي اللي غتوري، يعني هذاك الشيء اللي كاين. وغادي تشوفيه جا لداركم. والديك فين كاينين؟ كان في دكانه. في دكانه. غتمشي عندهم في دكانه ولا لا؟ جديدة دكانه. غتمشي لدار، تمشي في دكانه تشوف دارهم ولا لا؟ ما كاين حتى شي مشكل. شوف السيدة اللي كانت غتهبط للمغرب هذيك الساعة ومشي، فهمتي؟ نتوكلوا على الله ونمشي عندهم للدار. انت كتمشي في دكانه كتمشي؟ كنمشي. ما عمرهم خطفوك؟ لا كيعرفوك تما ياك؟ شوية، ولكن ضرايفين في المدينة ديالتي. ساره شنو؟ واش كتهبطي للمغرب؟ يا ديما كنمشي. ودوك les tatous اللي عندك في يدك شنو المعنى ديالهم ولا غير درتيهم؟ ايوا غير ستيلو صافي. حيت انا دايرو انا بمعنى، فهمتي؟ ماشي زعما خديتهم. I'm looking for my life. فحال قلتي كنقلب على الحياة ديالي. عندي انت عندي العين والوقت والبوصله والنواره. حتى انا عندي عين. فحال كيقول لك I'm looking for my life. يعني اش كتعني بالعربية؟ اش كتعني؟ كنقلب على الحياة ديالي. ولقيتيها ولا مازال؟ هاد الساعة هادي لقيناها. نرفقيها الفرولي والله. حيت انا ماشي درتو انا من خديتو copier coller، فهمتي؟ انا درتو من هذاك السيد اللي صايبوا لي لبناني في كوت ديفوار، وعجبو ال design وقال لي زعما واش نخلي عندي في كاتالوج، وهذيك لي ماشي مشكل. انت ما ناويش تحيدو؟ ما نكذبش عليك، انا كيعجبني انا، حيت انا déjà كنت ندير surf وهذا في طماريس. ما ناويش تحيدو؟ لا قد ما اعرف، واحد النهار قد نتبدل، فهمتي؟ دابا في هاد اللحظة ما عندكش نيه تحيدو؟ هاد الساعة لا، ما نخبيش عليك الفقيه. من حقك، من حقك. انا شوف هذاك لحمك، انت دابا لحمك بحال الوسخ، كتب فيه اللي بغيتي. انا الفقيه ما غاديش ننافقك وما غاديش نكذب على الناس اللي كيتفرجوا، هذا 45,000 ديال البشر. انا كندير واحد الحاجة كنقتنع بها، انا يعجبني design اخر نزيد نديرو، فهمتي؟ ما غاديش احنا ما كنخبيوش الشمس بالغربال كيف ما كيقولوا، فهمتي؟ وانا كنت تعجبني شي حاجة غندير، يعجبني شي واحد اخر غنديرو، فهمتي؟ ايوا دير مع راسك، توكل على سيدي ربي. والديها راه غتمشي في دكاله، تمشي عندهم تخطبهم في دكاله ان شاء الله. والديك كاينين تما ياك؟ انت مستعدة؟ انت الا كان فيك الخير راه غتمشي عند والديها في دكانه. ان شاء الله بطبيعة الحال. يعني ما كاينش ديك الهضرة الزايدة وصيفطي. لا حاشا. داك غير السيدة تاخذ، فهمتي، تعطيني موعد وتهضر مع دارهم، وتفهمتي نهضر انا وياها بعدا في الخاص ونتبادلوا les contacts téléphone، ونهضر انا وياها، تسولني شي اسئلة، فهمتي، خاصة ما بغاش تقولهم قدامك تحشم ولا شي حاجة، ونسولها انا شي اسئلة. الا كانت السيدة مقتنعة وكنت كانت مقتنع، تهضر مع والديها، تعرفني عليهم ونتعرف عليهم، وهذيك الساعة نتوكلوا على الله ونمشي عندهم لدارهم. بحال هاد الاسئلة اللي غتحشموا منهم بحال حيت ربما كاين شي وحدين مثلا الرفقة كيطلعوا معاك ما كيبغيوش يقولوا شي اسئلة محرجه قدام الناس، وهذه كتبقى شي حاجة personnelle، فهمتي، كيكونوا مع بعضياتهم في التليفون ولا في الواتساب ولا هذا، فهمتي. اها، ياك ما سناب شات؟ لا ما عنديش انا سناب شات. سناب شات انا لا ما عنديش. غير هي ربما تكون عندها شي اسئلة، فهمتي، حيت كتقول هذا مالو 38 وباقي اعزاب، علاش ما تزوج قبل، وعلاش هادي وعلاش هادي، ونفس السؤال غنطرحو لراسي حتى انايا، البنت زايدة في اوروبا ما شاء الله زوينة، وعلاش ما تزوجات، فهمتي، علاش، فهمتي شنو السبب اللي خلاها ما تزوجات حتى لحد الان، فهمتي. ايوا شوف دابا انت بغيتي ياك؟ ايوا نهضروا في ان شاء الله، ما نقدرش نقول لك دابا، ونخليو الايام تحكم. يلا ديري لي abonner. انا درتها لها، درت لك يا ساره abonner. يا قصدي درتيها لها؟ وقيلا درتيها لها قبل ما تطلع، اقول الحق. اقسم بالله العلي العظيم فاش قلت لي خلي التليفون لهي وسير عند صحابك، خلي التليفون، جيت لهنايا نزيد التليفون باش نوريك passeport وندير لها abonner ديك الساعة. بصحتك، الله يسهل. قسما بالله. وشوف الانسان كيدير اللي قسم ليه الله، والله. شوف اتقوا الله في الكلام، ويكون الانسان يهضر ان هاد السيدة راه بحال مازال ما حد ما كاينش عقد نكاح بينكم، راه لا حرام عليك وهي حرام عليها. هذاك الشيء هو على من هنا، الا ما كانش العقد ديال النكاح راه ما كاين والو، فهمتيني؟ انا هنا حنا نديرو السبب، بحال باك الا جاب لك واحد البنت قال لك سير ولدي تزوج بها، انت هذاك الشيء اللي كان كمال لله، انت بامكانك تغفل باك وديها لشي بلاصة وتزني بها. اذا هنا حتى انا كندير نفس الدور، حنا هذا السبب، ها المراة، وانا كنقول لك سير عند والديها تزوج بها. ان شاء الله. كتصلي يا ساره؟ لا لا غنصلي ان شاء الله. ونسولك واحد السؤال، كتصومي؟ bien sûr كنصوم وليدي. غير سولتك، فهمتي، حيت الاكثرية ديال الناس اللي زايدين في اوروبا راه فقيه عارف. ملي كنا صغار وكنصوموا. non غير سولتك، غير سؤال، حيت اكثرية انا اللي عشت معاهم انا، فهمتي، حيت انا خرجت صغير وشفت الناس بزاف. واش كتصومي ولا كتخيطينها؟ كنصوم اويلي، وكنصوم كنكون مريضه ما كنصومش. ملي كتكوني مريضه صافي ماشي مشكل، ومن كان منكم على مرض او سفر فعدة من ايام. والله حتى كنصوم والله. انا غير حيت الاكثرية كي الناس اللي زايدين في اوروبا وهذه الاكثرية ما كيبغيوش يصوموا. يا راه كاينين بزاف في السويد ما كيصوموش. oui بزاف، انا عشت معاهم في اسبانيا وفي هولندا. حنا مع دارنا كنا كنمشيو بزاف في المغرب ملي كنا صغار. وحاليا باقي ساكنين نيت في البلاصة اللي والديك فيها ولا؟ ما الزواج هذا راه ولا فتح، اجي نجمعو، هذه راه ولدنا سهرتنا جينا، هذه ولا تجمعتنا زينة هذه.